بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا إليكم طلبتنا الأعزاء، رمضان كريم علينا وعليكم، يعود بالخير إن شاء الله. إذا نواصل في سلسلة دائما دروس البكالوريا لسنة 2020، واليوم نواصل مع التطور السياسي وبناء الدولة الجزائرية ما بين 1962 إلى غاية 1989 مع الأستاذ مكرلوف عبد السلام. إذا في درس اليوم سنتطرق إلى التطور السياسي على المستوى الداخلي وعلى المستوى الخارجي، كذلك سنتطرق إلى التطور الاقتصادي وكذا التطور الاجتماعي. إذا غدا الاستقلال، خاصة بعد حصول الجزائر على الاستقلال. تعرفنا في الفيديو السابق على عوامل الاختيارات الكبرى لبناء الدولة الجزائرية ما بعد الاستقلال. إذا في التطور السياسي، أولا على المستوى الداخلي، وقسمناها إلى ثلاث مراحل حسب الرؤساء. فلدينا مرحلة أحمد بن بلة ما بين 1962 إلى غاية 1965، ولدينا كذلك مرحلة الهواري بومدين ما بين 1965 حتى 1978، ثم مرحلة الشاذلي بن جديد إذا ما بين 1979 1989. إذا فمرحلة أحمد بن بلة، أهم المميزات التي ميزت هذه المرحلة: أولا انتخاب أحمد بن بلة أول رئيس للجمهورية الجزائرية المستقلة، ثم إصدار دستور 1963 وكذا الميثاق الوطني في 21 أفريل 1964، ثم إقرار مبدأ الحزب الواحد. إذا إقرار مبدأ الحزب الواحد اللي هو حزب جبهة التحرير الوطني بطبيعة الحال، يعني رفض التعددية الحزبية، ثم تأصيل أبعاد الجزائر العربية الإسلامية في محاولة لإعادة بعث اللغة العربية وكذا الثقافة العربية. إذا هذه المرحلة الأولى اللي هي مرحلة أحمد بن بلة، وكانت مرحلة قصيرة ما بين 1962 65 فقط. ثم تأتي مرحلة الهواري بومدين من 19 جوان 1965 حتى 1978، إلى غاية وفاة الرئيس الراحل الهواري بومدين. أولا انقلاب 19 جوان 1965، وفي بعض الحالات يعبر عنه بالتصحيح الثوري. إذا هذه أول خطوة. ثم تكوين مجلس الثورة بزعامة، أو المجلس الوطني الأعلى للثورة، أو مجلس الثورة بزعامة هواري بومدين، وهذا لي معاقبة كل من يتعدى على الثوابت الوطنية. وهذا المجلس شفناه باللي كان في الثورة تم إعادة بعثه في 1965. تكريس سياسة الحزب الواحد والشروع في بناء مؤسسات الدولة. إذا نفس الفكرة، هو جبهة التحرير الوطني هي الممثل الشرعي والوحيد للشعب الجزائري، وكذا رفض في محاولة لرفض التعددية الحزبية. انتخاب المجالس البلدية 1967، وكذا الولائية 1969، والمجلس الوطني الشعبي سنة 1977. ثم انتخاب هواري بومدين رئيسا للجمهورية في 10 ديسمبر 1976. هنا نذكر أن الحكم في الجزائر ما بين 65 حتى 76 كان حكما عسكريا، بزعامة هواري بومدين، في حين أنه كان وزير الدفاع في هذه المرحلة. ثم تم تنظيم انتخابات في 10 ديسمبر 1976، وكذلك إصدار دستور 1976 في نفس السنة. ثم تنتهي هذه الفترة بوفاة هواري بومدين في 27 ديسمبر 1978. هذا التطور السياسي في مرحلة هواري بومدين. ثم تأتي مرحلة الشاذلي بن جديد. في هذه المرحلة أول خطوة هو حل مجلس الثورة في جونفي 1979، اللي أسس هواري بومدين. ثم انتخاب الشاذلي بن جديد رئيسا للجمهورية في 7 فيفري 1979. إذا ثم إثراء الميثاق الوطني 1986. حدوث عدة اضطرابات، عندنا منها تضخم أمثلة: عندنا اضطرابات القبائل 1980، قسنطينة 1986، وأحداث 5 أكتوبر 1988 اللي عاشتها الجزائر في هذه المرحلة. ثم تعديل الدستور في 23 فيفري 1989. إذا ذكر الدساتير كاين ثلاثة: دستور 1963، وعندنا دستور 1976 في مرحلة هواري بومدين، ثم دستور 1989 اللي كان هو في تعديلات كثيرة، وأهم تعديل هو فتح المجال للتعددية السياسية أو التعددية الحزبية.
يعني التخلي عن فكرة أن الدولة تسير في ظل نظام الحزب الواحد. إنشاء المجلس الدستوري في مارس 1989، إذا 9 مارس. إذا هذا على المستوى الداخلي. على المستوى الخارجي، إذا لدينا مثلا الانضمام إلى هيئة الأمم المتحدة في 8 أكتوبر 1962، وكذا منظمات إقليمية وقارية تم الانضمام إليها. الدخول في مفاوضات مع فرنسا للتخلص من قيود اتفاقية إيفيان. كذلك دعم حركات التحرر في العالم ومناهضة الاستعمار، خاصة دائما نذكر دعم القضية الفلسطينية. العمل على إنجاح حركة عدم الانحياز، وهذا يتضح في مؤتمر الجزائر 1973 اللي هو المؤتمر الرابع، وكذا القرارات التاريخية اللي أصدرها خاصة في المجال الاقتصادي، والمطالبة ب يعني تعديل النظام الاقتصادي. وعلى هذا الأساس تم تنظيم الدورة يعني طارئة لهيئة الأمم أو الجمعية العامة لهيئة الأمم المتحدة، إذا ترأستها الجزائر. إعلان قيام دولة فلسطين في مؤتمر الجزائر عام 1988. كذلك إدراج القضية الفلسطينية في جدول أعمال الأمم المتحدة. كذلك لدينا نقاط كثيرة وهذه تطرقت لها في السنة الثانية، مثلا فض النزاعات والخلافات، مثلا خلاف إريتريا إثيوبيا وإريتريا 2003، مثلا الصراع ما بين الكويت والعراق، كذلك مثلا بين مصر وسوريا. كلها كان الجزائر لها دور كبير وفعال في حل النزاعات والخلافات القارية وكذا الإقليمية وحتى العالمية. أما فيما يخص التطور الاقتصادي، كذلك قسمتكم إلى مرحلتين. المرحلة الأولى هي من 1962 1965. المرحلة الثانية من 1965 حتى 1989. في المرحلة الأولى أولا اتباع النهج الاشتراكي في التنمية الشاملة، اختارت الجزائر النهج الاشتراكي كأساس للتنمية. تأميم أراضي المعمرين وتطبيق نظام التسيير الذاتي 1963 اللي هو قانون المستثمرات الفلاحية التسيير الذاتي. إصدار العملة الوطنية 1963 وتأميم بنك الجزائر 1965. إنشاء شركات عمومية ووطنية، وعندنا أهم شركة هي شركة سوناتراك 1963. هذه فيما يخص المرحلة الأولى. أما المرحلة الثانية فلدينا مثلا إقامة صناعة وطنية والاهتمام بالصناعة الثقيلة. تطبيق سياسة المخططات الإنمائية، وهنا أعطينا المخطط الثلاثي الأول والثلاثي الثاني، الرباعي الأول والرباعي الثاني، هنا نمدوهم مثلا فقط كأمثلة لدعم أو تدعيم الإجابة. التأميمات الكبرى، سلسلة تأميمات اللي قامت بها الجزائر، مثلا المناجم في 6 ماي 1966، المحروقات 24 فيفري 1971. كذلك إنشاء تعاونيات الثورة الزراعية 1971 اللي هو نسموه نظام الهيكلة. كذلك دعم قطاع النقل والمواصلات بإنشاء شركات وطنية متخصصة. هذا فيما يخص التطور الاقتصادي. أما يبقى لنا التطور الاجتماعي والثقافي، وهذا يعني أي شخص يقدر يعبر عليه. العمل على رفع المستوى المعيشي، توفير السكن لجميع فئات المجتمع، فك العزلة على الريف والنهوض به. مثلا لدينا مثلا تطبيق سياسة إجبارية ومجانية التعليم والاهتمام بالتكوين لمواجهة احتياجات التصنيع. التكفل الاجتماعي بضحايا حرب التحرير، وكذا التنظيم الإداري لإيجاد توازن جهوي. إذن هذا تكملة لدرس استعادة السيادة الوطنية وبناء الدولة الجزائرية. إذن فنتمنى لطلبتنا الأعزاء مراجعة طيبة، ونقول لكم صح فطوركم. وكذلك نذكر لابد من اعتماد يعني الخريطة الذهنية في تنظيم وبلورة المعلومات. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الفيديو وتسجيل الإعجاب، وكذا نتشرف بتعليقاتكم وكذا أسئلتكم. إذن في الفيديو القادم إن شاء الله سأخصصه للجغرافيا. إذن هذا فيما يخص الوحدة الثانية لمادة التاريخ. إذن كذلك راح نروحوا للفيديو أو الفيديوهات القادمة إن شاء الله راح نخصصها للجغرافيا، وراح كذلك ندي الوحدة الثانية، وراح نلخص لكم في كل فيديو قوة اقتصادية. إذن من حيث الولايات المتحدة الأمريكية، الاتحاد الأوروبي، وكذا شرق وجنوب شرق آسيا. إذن نقول لكم صحة فطوركم وبسلامة.